خوتي السلام عليكم، toujours في اثاث ثقه. اثاث ثقة تلقاو عندها غير جديد. اليوم جبنا لكم هذا الصالون، هذا الصالون اك حاجة من نوع رفيع. خوتي ال matelas تاعو مخدومة بال D 30، les accoudoirs تاعو مخدومين بال L، les filets تاعو كيف كيف toujours L. هنا مخدوم بال antitache، وهذا ال antitache premier choix. هذا الصالون خدمناه deux couleurs، والالوان اللي تحبوهم كاينين ان شاء الله. السعر تاعو يدير 13500. في اثاث ثقة تلقاو toujours premier choix، وهذا l'original ماشي فوتوكوبي. نعطيكم حنا غير المليح، la garantie حنا عندنا، واي حاجة تصرالكم عاودوا للمحل هنايا. نزيدو نقول لكم هذه الطابله تحبوا تدوها ensemble فيها 4 pièces، السعر تاعها يدير 3 ملايين و200 برك. les boîtes تاعها بال L، الله يبارك. خاوتي خواتاتي toujours في اثاث ثقة كاين جديد. هذا الموديل الاولاني ومازال كاين les modèles ان شاء الله، ودائما تابعونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.